نكمل معكم في أدوية السعال بعد أن تعرفنا على أسباب وأنواع السعال. أدوية السعال بشكل عام تقسم إلى 3 أقسام أو 3 أنواع. النوع الأول يسمى أنتي تيوسيفز وهو للسعال الجاف، للقحة الجافة. والنوع الثاني يسمى اكسبكتورانت، يعني لما تطلع على علبة الشراب بتشوف مكتوب عليها اكسبكتورانت. اكسبكتورانت هو طارد للبلغم، للقحة الرطبة، للقحة التي يكون معها إفرازات. والنوع الثالث وهو ميوكوليتيك أو ميوكوليتيك، هو مذيب للبلغم، مذيب للبلغم. نتعرف على النوع الأول وهو الأنتي تيوسيفز. الأنتي تيوسيفز أو الأنتي توسيفز، الأنتي تيوسيفز هو مضاد للقحة. يستخدم هذا الشراب أو أي شراب مكتوب عليه أنتي توسيفز للسعال الجاف. ما هي محتويات الشرابات التي تعتبر أنتي تيوسيفز للسعال الجاف؟ بعض الشرابات تحتوي على كودايين، بعضها تحتوي على فولوكودايين، بعضها تحتوي على ديكستروميثورفان الآن. قديما كانت تحتوي على كودايين وفولوكودايين، لكن بسبب سوء استخدام هذه الأدوية بدأ أغلب المدمنين استخدام هذه الأدوية التي تحتوي على مادة الكودايين والفولوكودايين، وهي بالأصل من أدوية السعال، لكن بدأوا يستخدمونها باستخدام خاطئ، لذلك انسحبت أغلب الأدوية التي تحتوي على كودايين وفولوكودايين. بعض الأدوية تحتوي على مادة الديكستروميثورفان، والبعض الآخر يحتوي على مادة الأوكزيلادين والبيوتاميتريت، أو تحتوي على natural substance coat of the throat. It is called cough soother containing of the honey، العسل، الليمون، الجليسرين أو الكامومايل اللي هو البابلنج. إذا نثبت المعلومة هي إن كل شراب يحتوي على كودايين أو فولوكودايين أو ديكستروميثورفان أو أوكزيلادين أو بيوتاميتريت أو natural substance، هذا من الشرابات اللي تعتبر أنتي توسيفز، يعطى للسعال الجاف. إذا يعطى هذا الشراب للسعال الجاف. نتعرف على أسماء التجارية الموجودة في السوق. مثل ما نشوف في الصورة، هذه الصورة تحتوي على مجموعة الشرابات التي يكتب عليها أنتي توسيفز. إذا أنتي توسيفز للسعال الجاف. الاسم العلمي هو بيوتاميتريت مثلا، هذا النوع الأول بدأنا به. اسمه التجاري سينيكود. سينيكود يأتي على شكل شراب ويأتي على شكل قطرات للسعال الجاف. القطرات للأطفال تحت عمر السنة، والشراب للكبار وكذلك الأطفال فوق عمر السنة. سولوماكس شراب أيضا لمستودع أدوية الوافي، وهو لشركة جسوي، الشركة الأردنية السويدية، ولدينا رابيكود. إذا سينيكود وسولوماكس ورابيكود الثلاثة نفس الشيء، لا يوجد فرق ما بين الثلاثة، فقط الفرق هو اختلاف الشركات. طيب، ممكن واحد يحكي أنا بالصيدلية كيف أختار سينيكود ولا أختار سولوماكس ولا أختار رابيكود؟ في الصيدلية اختيارك للدواء ينبني على كثير شغلات، ومن ضمن هذه الشغلات ممكن ينبني على شغلة الكوست. مثلا السينيكود خلينا نحكي بالدولار مثلا على مود يكون مفهوم للجميع. خلينا نحكي السينيكود سعره بالدولار $4. السولوماكس بالدولار مثلا، خلينا نحكي سعر السولوماكس بالدولار سعره $2. في ناس ما بتقدر تشتري الدواء اللي يكون سعره $4 أو $5، في ناس بتقدر تشتري الدواء الرخيص. فلذلك اختيارك للدواء راح ينبني على نوع الدواء أو الحالة المرضية اللي راح يعاني منها المريض، وكذلك لازم تعمل شيء اسمه الكوست ريشيو أو الكوست افكتفنس، إنه تشوف إنه المريض بيقدر يشتري هذا الدواء ولا ما بيقدر يشتري هذا الدواء. السينيكود والسولوماكس والرابيكود
الثلاثة يعملون نفس العمل، نفس الفعالية، لكن الفرق هو اختلاف الشركات. السينيكول هو شركة سويسرية، سولوماكس هو شركة أردنية، والرابيكود هو شركة أيضا أردنية. لدينا دواء ديكستروميثورفان، مادة علمية جديدة تسمى ديكستروميثورفان. هذه المادة موجودة في النوكوف، موجودة في الهاتسو للشركة الدولية الأردنية. لدينا أيضا موجودة في اليونيفيد دي ام. في 3 أدوية هذه المادة الديكستروميثورفان. هذه المادة أيضا تعتبر من أدوية الأنتيتوسيبس للسعال الجاف. لدينا أيضا موجودة في شراب الكولدكس دي والبرونكولار لشركة دار الدواء. إذا مثل ما تعرفنا البيوتاميتريت هي المادة الأولى، موجودة في السينيكود وموجودة في السولوماكس وموجودة في الرابيكود. ديكستروميثورفان هي المادة الثانية، موجودة في شراب النوكوف، موجودة في شراب الهاتسو، موجودة في شراب اليونيفيد، وموجودة في شراب الكولدكس دي والبرونكولار. وكذلك لدينا ناتشورال سبستانس موجودة أيضا في الديليتوز شراب والسوتكس. جميع هذه الأدوية تستخدم للسعال الجاف. إذا أنت في الصيدلية وجاك مريض، شخصت حالة المريض إنه المريض عنده سعال جاف، تمام؟ طيب واحد يسأل ممكن راح يحكي أنا كيف أشخص إنه المريض عنده سعال جاف أو سعال مع بلغم؟ أنت في الصيدلية لازم تعرف السعال الجاف من السعال مع بلغم عن طريق سؤال المريض. مثلا سؤال المريض: هل السعال لديك ينتج معه افرازات ولا السعال بدون اي افرازات؟ اوكي. اذا كان جواب المريض لا اعرف، اوكي، وكان المريض عندك بالصيدليه، احكي له ابعد عني شوي واسعل، خلي قح، خلي اسمع القحه تبعك. عن طريق سماعك لصوت السعال او القحه راح تستطيع التمييز ما بين سعال جاف وسعال مع بلغم. طيب كيف راح تميز ما بين سعال جاف ومع سعال بلغم عن طريق سماعك؟ اذا كان صوت السعال مع خشخشه او مع وجود افرازات مثلا، هذا سعال مع بلغم. السعال الجاف ايضا عن طريق الصوت تستطيع تمييزه. فلذلك اذا كان المريض يعاني من سعال جاف راح تختار له واحد من هذه الادويه. اذا كان الدواء مش للمريض اللي اجاك للصيدليه، حكى لك انه الدواء لزوجتي مثلا، لازم تحكي له انه اتصل على زوجتك، بدي اعرف انه السعال اللي تعاني من عند زوجتك هل هو سعال جاف ولا سعال مع بلغم. كان السعال جاف تختار اي شراب من الشرابات الموجوده في الصوره. في بعض الدول ممكن تكون في بدائل اخرى، لكن المواد الموجوده هي مواد علميه نفس الشيء، مثل ماده البيوتاميتريت، مثل ماده الديكستروميثورفان او ناتشورال سبستانس. اوكي. طيب ناتي على النوع الثاني من ادويه السعال وهو الميوكوليتيك. هذا النوع من الميوكوليتيك نتذكر انه هذا النوع فقط يعطى للاشخاص الذين يعانون من سعال مع بلغم. يعني انا ما يجينا شخص للصيدليه يكون عنده سعال جاف اعطيه هذا الدواء، غلط. ليش؟ لانه المريض ما عنده بلغم اصلا نهائيا عشان انا اذوبه، لذلك المريض عنده سعال جاف، فما اعطيه هذا الدواء. هذا الدواء بعطيه للمريض اللي يعاني سعال مع بلغم. سعال مع بلغم بعطيه مذيب للبلغم. طيب متى بعطي مذيب للبلغم ومتى ما بعطي مذيب للبلغم؟ بشكل عام ادويه الميوكوليتيك هي لا تعتبر من ادويه الاو تي سي. ادويه الميوكوليتيك لا تعتبر من ادويه الاو تي سي، لكن راح تشوفون في الصيدليات في كثير ناس تطلبها طلب بالاسم، او تطلبها منك يعني مثلا بدها مذيب للبلغم، او تطلبها بالاسم مثلا بدي هذا الدواء بدي هذا الدواء. لذلك هذه الادويه تعمل على تكسير الروابط وتقلل اللزوجه في البلغم وتذيبه وتسهل عمليه خروجه. طيب متى هذه الادويه تستخدم؟ تستخدم هذه الادويه للاشخاص الذين يكون لديهم بلغم ويعانون من صعوبه اخراج هذا البلغم نتيجه الفيسكوزيتي،
اللزوجه العاليه الموجوده في هذا البلغم، تمام؟ هذه اللزوجه الموجوده في البلغم عامله عندهم ايضا صعوبه في اخراج هذا البلغم، وعامله عندهم ايضا صعوبه في التنفس او الاختناق خاصه في الليل. امثله تحفظوها: اول دواء من ادويه الميوكوليتيك هو يحتوي على ماده البروموهيكسين. البروموهيكسين وين ما تشوف شراب مكتوب عليه بروموهيكسين، الماده العلميه تحكي انه هذا الشراب مذيب للبلغم. هذا الشراب من ادويه الميوكوليتيك، يعطى فقط للسعال مع بلغم. او امبريكزول، الماده العلميه الثانيه او الشراب الثاني اللي يحتوي على ماده الامبريكزول. اي شراب تشوف مكتوب عليه امبريكزول تحكي انه هذا الشراب مذيب للبلغم، ميوكوليتيك. او يحتوي على ان اسيتايل سيستين، ياتي هذا على شكل شراب او فوار، متوفر لكن بقله جدا. لكن اي شراب راح تشوفه في الصيدليه يحتوي على بروموهيكسين او امبريكزول او ان اسيتايل سيستين، راح تحكي انه هذا الشراب هو ميوكوليتيك، مذيب للبلغم. تمام؟ هذا الشراب مذيب للبلغم. هذا الشراب ما يصير اعطيه لشخص عنده دراي كوف، عنده سعال جاف، لان الشخص ما عنده بلغم. ليش بعطيه شراب يعني مذيب للبلغم؟ مثل ما نشوف في الصوره لدينا على اليمين الامبولار والميوكولايت والفلويبرون والميوكوسولفان والميوكوسولفان ال اي. هذا النوع ايضا ال اي اللي هو لونج اكتنج، يجي على شكل كبسول. هذول كل الادويه اللي موجودين في هذه الصوره هم ادويه مذيبه للبلغم. نتعرف على النوع الثالث من ادويه السعال وهو الاكسبكتورانت، طارد للبلغم. اكسبكتورانت طارد للبلغم. من الاسم اشوف على الشراب مكتوب اكسبكتورانت، يعني بعطيه للاشخاص الذين لديهم سعال مع بلغم. هذا النوع هل يصير انه اعطيه لاشخاص معاهم سعال جاف؟ لا اكيد لا، لان الاشخاص ما في عندهم سعال مع بلغم، لذلك هذا النوع يستخدم فقط للاشخاص الذين او للمرضى الذين لديهم سعال مع بلغم. اي شراب تشوف يحتوي على ماده، هذه الماده الجوافيناسين. الجوافيناسين اي وين ما تشوفها تحكي انه هذا الشراب اكسبكتورانت، طارد للبلغم. او تحتوي على ناتشورال سبستانس، مواد طبيعيه. يكون الهدف من هذه الادويه تنظيف الصدر من البلغم لتسهيل تنفس المريض وتخفيف انزعاج المريض من الاحتقان. مثل ما نشوف في الصوره هذه الادويه. لكن المعلومه عن هذه الادويه ان هذه الادويه تقوم بزياده السعال. اوكي؟ الهدف من هذه الادويه هي تنظيف مجرى التنفس من الافرازات الموجوده في المجرى التنفسي. لذلك راح تشوفون في كثير مرضى بياخذ منك الدواء وبيرجع عليك بعد فتره، بعد يوم يومين بيحكي لك انا استخدمت الشراب لكن السعال عندي لم يتوقف، السعال عندي زاد شوي. انت صرفت لي الدواء غلط. لا، انت ما صرفت له الدواء غلط. لازم تخبر المريض انه هذا الدواء هو طارد للبلغم. هذا الدواء راح يزيد القح عندك بالبدايه شويه عشان يطلع البلغم الموجود في المجرى التنفس، وعشان بعدين ترتاح تنتهي عندك القحه. لذلك اهم نصيحه للمريض عند استخدام هذه الادويه ايضا الاكثار من شرب السوائل. الاكثار من شرب السوائل. فتره استخدام هذه الادويه الاكثار من شرب السوائل. هذه الادويه عباره عن شرابات. مثل ما نشوف اغلب هذه الادويه هي عباره عن اعشاب. البعض يصنفها كادويه تستخدم للسعال الجاف وللسعال مع بلغم، لكن هنا صنفناها من ضمن ادويه الاكسبكتورانت الطارد للبلغم. مثل ما نشوف الدواء المشهور جدا وهو البروسبان. البروسبان بنشوف في مرضى كثير بيحكي لك انا استخدمت بروسبان، لكن بعد استخدام البروسبان صار عندي البلغم اكثر وبلش يطلع البلغم اكثر. هل هذا الشيء صح ولا غلط؟ لا، هذا الشيء صح. ليش؟ لانه هو اكسبكتورانت، طارد للبلغم، طلع البلغم لبرا عشان يرتاح المريض. البروسبان هو نفسه جوسبان، لكن جوسبان شركه اردنيه.
ولدينا أيضا شركات أخرى موجودة في الوطن العربي. أيضا اختيارنا للدواء راح ينبني على شغلات كثيرة. راح تشوفون في الصيدلية اختيارنا للدواء راح ينبني على شغلات كثيرة. ممكن ينبني على سعر الدواء، أو على فعالية الدواء. بعض الحالات ممكن ينبني على مثلا المريض شو يفضل. مثلا المريض يفضل شركه راح تكون محليه، بعض المرضى يفضل ان تكون شركه اجنبيه، بعض المرضى يفضل ان يكون الدواء باقل سعر ممكن، بعض المرضى يفضل ان يكون الدواء بسعر اغلى. فلذلك ممكن تختار بروسبان، ممكن تختار جوسبان. ايضا مثل ما نشوف يونيفيد، هذا اليونيفيد اخذناه في الشرح سابقا، لكن هذا يونيفيد اكسبكتورنت، من اسمه يونيفيد اكسبكتورنت يعني طارد للبلغم. في عندنا كوفكس وفي عندنا برونشيكم وبرونش. برونشيكم هو شراب يحتوي على الزعتر ثايم، وهذا الشراب ايضا مميز للمدخنين، فهو شراب طارد للبلغم يمكن صرفه للمدخنين. طيب جرعة هذه الشرابات 3 مرات في اليوم للكبار، بين 7 ل 10 مل في اليوم. لدينا أيضا هيدرال على شكل شراب، وهيدرال على شكل قطرات، وليبلاب على شكل شراب، وكذلك الزيال والميلروزن والزيكوف والبيلاغروس والبرونكير. الشراب الآمن من هذه الشرابات والتي تقوم بصرفه أغلب الطبيبات النسائية للحوامل بروسبان وبرونكير. هذا الشراب شفت أن أغلب الطبيبات النسائية بيصرفون بروسبان وبرونكير. لدينا هنا أيضا تحاميل للأطفال. يعني بعض الأطفال يكون عمرهم تحت السنة، طفل لما يكون عنده سعال، الطفل مش راضي يشرب شراب، تمام؟ الطفل منزعج كثير ومش راضي يشرب شراب، لذلك الشركات قامت بتطوير وصناعة تحاميل للسعال مثل بروسبان وليبلاب. لكن بالفعل تأثير الشراب أقوى من تأثير التحاميل. هذه تستخدم للسعال مع بلغم. لدينا أيضا تحاميل ريكتولين. تحاميل ريكتولين هي أيضا تحاميل للسعال، لكن حسب الدراسات الجديدة تقول أن دواء الريكتولين يجب استخدامه من عمر 6 سنوات وأكثر. لأنه لا توجد دراسة لاستخدام دواء الريكتولين للأطفال الذين يبلغ عمرهم تحت 6 سنوات. راح تشوفون في الصيدليات في كثير ناس يستخدمون الريكتولين لعمر تحت السنة. لازم عليكم أنتم كصيادلة لازم تنبهون الناس انه استخدام الريكتولين لعمر تحت السنه هو غير صحيح. ليش؟ ممكن واحد يسالك ليش؟ طيب ليش انا ما يصير استخدم الريكتولين لعمر تحت السنه؟ احكي لانه لا توجد دراسات. بنفس الوقت هذا الدواء ممكن ياثر على قدرات الطفل في المستقبل، لانه يحتوي على مواد قويه للسعال، ويمكنك استخدام اي بديل اخر من ادويه السعال غير هذا النوع. طيب كملاحظة بشكل عام عن أدوية السعال، في بعض الحالات يكون الشخص يعاني من سعال مع بلغم، لكن الطبيب يقوم بصرف دواء من مجموعة الأنتيتوسيبس اللي هو مخصص لأدوية السعال الثلاث. هذه الحالة تحدث عندما يكون المريض لا يستطيع تحمل السعال، لأنه إذا قام الطبيب بإعطائه إكسبكتورانت طارد للبلغم، الإكسبكتورانت راح يزيد السعال، والمريض ما راح يتحمل ولا راح يقدر ينام في الليل، تمام؟ لذلك في بعض الحالات يقوم الطبيب بصرف شراب من أدوية السعال الجاف
لحالة المريض اللي بيعاني من سعال مع بلغم. إذا اختيار العلاج المناسب للقحة، كيف أختار الدواء المناسب للقحة؟ أول شغلة لازم أسأل عن عمر المريض، طفل ولا كبير، مريض سكر، مريض ضغط، عنده مشاكل أخرى. أيضا أسأل عن جنسه، إذا كانت مثلا أنثى هل هي حامل أم هل هي مرضع. نسأل أيضا نوع القحة. أهم سؤال في اختيار العلاج المناسب للقحة هو إذا كانت القحة جافة أو ببلغم. نفس ما حكيت لكم، إذا كان المريض مش عارف إنه هذا السعال جاف أو مع بلغم، إذا اسعل بجهة يعني يبعد عنك شوي ويسعل عشان تسمع صوت السعال وتستطيع تمييز أن السعال جاف أو ببلغم. إذا كان المريض اللي اجاك للصيدليه او الشخص اللي اجاك للصيدليه مو هو المريض، شخص ثاني مريض، تمام، تحكي له رن على الشخص وبدك تتاكد 100% انه نوع السعال هو جاف او ببلغم، لان اختيارك للشراب هو عن طريق تحديد نوع السعال. كذلك نحاول نساعد المريض في وصف القحه، مثلا توجد خشه في الصوت والصدع. بعض انواع مثلا بعض انواع السعال تحدث فقط في الليل، يكون سببها حساسية فقط. هل القحة مستمرة أم متقطعة؟ نحاول معرفة الحالة العامة للمريض، إذا عنده تحسس بالصدر أو ضيق تنفس أو رشح أو عنده بلغم، إذا كان وتري أو أصفر أو أخضر، لأن في هذه الحالات لا يكفي شراب السعال لوحده. نتعرف أيضا على أشياء طبيعية يمكننا في الصيدلية نصيحة المريض باستخدام هذه الأشياء خلال فترة السعال. هذه الأشياء مثل الليمون، العسل، الجنجر، الزنجبيل، الإكثار من شرب السوائل الفلويد، كذلك الأونيون، البصل، والجريبس والألموند. كل هذه الأشياء ستساعد المريض في التخفيف من أعراض السعال.